انت عرفت ان انت هتخش صاله الجيم معاك الورقه الاولى موجود فيها الجدول بتاعك العضله اللي هتلعبها النهارده، الورقه الثانيه موجود فيها التمارين البدنيه اللي هتلعبها على العضله بتاعت الورقه بتاعت الجيم. بعد كده يبقى كل تمرين الجيم مجموعه واحده هشتغلها سواء 12 او 15 عده، هشتغل موازي ليها المجموعه الكامله بتاعت الفتنس اللي هو برضه 12 او 15 عده، وادي ما بينهم فتره راحه. واللي انا هشتغلها التمرينه هتكون تمرينه اطالات. بعد كده بقى سواء هحط مثلا تمرينه قوه، تمرينه رشاقه، تمرينه مرونه، يبقى انا اساسي معايا الاول ان انا اعمل اطالات بعد كل تمرينه هلعبها سواء كانت بالدمبل او بالبار او على الجهاز. يبقى انت اساسي هعمل اطالات بعد كل مجموعه واحده اللي هلعبها، هلعب مجموعه موازي ليها في الاطالات.